اشنا هي غلطه العمر اللي ندمتي عليها؟ ندمت اخويا، دويت بزاف، تكرفيس باوروبا، تعلمت البلية، تعلمت، فهمت، الغبرة، الشراب، sélection، الفانيد، فهمت؟ شحال ولا كانت في عمرك باش تجي الغربه؟ الغربة كانت عندي شي 15 عام. 15 عام شي؟ هو 15 عام غامر، ضربت تما شي 7 سنين ولا 8 سنين، تبليت تما. شي بوريقات ولا؟ لا لا اوراق لا والو، مشيت حارق، فهمت ولا؟ ريسكيتي. ريسكيت، فهمت ولا؟ ومشينا وتكرفسنا والايام ديال الصغار والتكرفيس. ولكن دابا ملي مشيتي انت لهذيك الغربه، ما كانش عندك العقل بانه زعما خاصك تخدم، ما خاصك لا بليه لا والو؟ لا لا والو، ما كان لا خدمة لا والو، كنا كنصفروا، العقل ديال الصغار هادي، فهمت؟ سير مع هذا، سير مع هذا، فهمت؟ سير شرب. مع مراهقه، ما كاينش اللي ما كانش اللي يوجهك ولا شي حاجه. ماشي الحرية تما. لقيت الحرية هي ديك، تقبضوني، رماوني refoulé، اللي رماوني refoulé وبقيت. refoulé. شحال في عمرك هذيك الساعه؟ هذيك الساعة كبير، ضربت تما شي كون عندي شي 20 هكا، ما كاملاش 20، فهمت ولا؟ هي هذيك، جيت لهنايا للمغرب، عاود البلية، دخل الحبس، خرج من لقيتي الحبس. راسك شاده فيك البلية ديك الساعة. صافي، دخل الحبس، خرج من الحبس، محنا والدينا. ولا شنو كضارب ولا شنو بلاصة الحبس؟ السرقه، المدابزه، فهمت؟ العقل ديال الصغار، ما كانش اللي كينصحنا. شكون اللي كينصحك؟ هما الوالدين. شي واحد اخر؟ حتى واحد ما ينصحك. اللي كيخطاوك والديك، صافي. مركز. صافي، هما الركيزه. ندمنا عليهم، الكلام اللي كانوا كيقولوا لنا وهذاك يعني الشيء. تا والديك كانوا كيقولوا لك شي نصائح وما كنتيش كينصحوني. دير بهم. راه دوزت الحبس ولا ما خليت عين برزة، ما خليت علي مومن، ما خليت عكاشه، ما خليت سيدي سعيد مكناس، ما خليت سانطرا، سراوني الحبس كامل د المغرب. شحال ضربتي كاع المدة السجنية؟ ضربت 10 سنين، ضربت 5 ب5، 20 عام، بلا عام، عامين، 3 سنين، حياتي كاملة مشات حبوسات. وانا كنت داير في الصغر ديالي ديال championnat د الملاكمه، منطقة الشرقيه، من مدينة يعني رياضي. الناظور، رياضي. هنا خرجوا عليا الصحاب، الصحاب هما اللي خرجوا عليا. لا حول ولا فهمت ولا؟ كنصح الشباب يترينيو، الرياضة كتبعدك من بزاف من الحاجات، بالمخالطه اولا، المخالطه كتبعد منها، كتبعد من البليه. المخالطه هي الصحاب، تخلط. اه، المخالطه ما كتبقاش كتخلط. علاش؟ الرياضة كتجنبك، كتهربك من هذوك الناس، كتفرغ راسك بالرياضه، كدير الرياضه، عندك الوقت ديالك كتمشي عند صحابك، كتريني الرياضة ديالك، صافي. ما عندكش الوقت باش كيجي.